السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا هذه يعني سي حفيظ دراجي، والله العظيم يا سي حفيظ دراجي وانت على بالك بها، وقلت وانا هدرتها وقلت لكم رانا نعسو، كاين عندي معلومات، يعني عندي معلومات ونتمنى ان شاء الله من اعلى سلطة تدخل يعني ويديروا l'enquête تاعهم. الا ما كانش هذه الحقائق انا راني هنا في الجزائر نتحمل كامل مسؤولياتي، وراني في عقل تاعي راني نتكلم، نتحمل كامل مسؤولياتي. هذه غادي نقولها لكم، غادي نقول لكم خبر يعني في النهاية تاع ماي، يعني في النهاية تاع ماي كاين لعابه، يعني تجنيس لعابه في قطر منا من البطولة تاع الجزائر، من هذو اللجان تاع ال U 17 هذو راهم دايين لعابه ما عرفتش من l'équipe nationale ولا من الاكاديمية اللي راهم دايرينها، اكاديمية تاع الفاف راهم دايين يعني حتى 10 لعابه دفعه واحدة ضربه directe راهم دايينهم، وتجنيس يعني سوق العبيد. هنا الجزائر اصبحت سوق العبيد، اصبحت الجزائر سوق العبيد او كيما هاك. انا نتمنى لك سي حفيظ دراجي لازم تكون كاينه الجرأة والتكلم عليه قبل فوات الاوان. لازم انت جزائري partager الفيديوهات، partager. الا عندك غيره على وطنك، الا عندك غيره على وطنك، غير عندك غيره، ما تجيش تقول لي خيار تاعهم ولا الجزائر خليهم يروحوا. لا، وين راه جاهد بيزف؟ وين راك يا مصطفى بالسكري؟ وين راكم نتوما وين راكم؟ كيفاش الناس راهي تدي تبيع؟ راني قلت لكم ونعاودها لكم، انا هدرت لكم 2020 قلت لكم غادي تشوفوا لعابه جزائريين، الناس ما امنونيش نهار اللي قلتها، هدرتها 2020. هذا التخطيط راه من 2020 يمشي، هذا التخطيط راه من 2020، هذا التخطيط راه من 2020. انا قلتها لكم 2020، المعلومة كانت عندي وهدرتها في وقتها في 2020. قلت لكم غادي تشوفوا ولاد الجزائر يعني تجنيس، يعني ماشي غير في قطر، كاين غادي اللي يروح يلعب في الامارات، كاين اللي يروح يلعب في الكويت، كاين. راني نقول لكم ونعاود لكم، راني نقول لكم ونعاود لكم. انا نتمنى ان شاء الله حفيظ دراجي هذه دير عليها ضجه كبيرة، دير عليها شوف حوس على دير المعلومات تاوعك، حوس rechercher مليح وغادي تصيب الحقيقة. ويمكن راه على بالك، يمكن راه على بالك، يمكن على بالك. ناس كان اللي باعوا، اللي قبلهم باعوا الجزائر وضرب هما راهم يبيعوا في ولاد الجزائر، اللي قبلهم باعوا الجزائر واللي وضروك هذو راهم يبيعوا في ولاد الجزائر. رجعوا لنا الجزائر سوق العبيد. بكري les Européens كانوا يجوا لهنا l'Afrique ويدوا العبيد يبيعوهم، اليوم رجعوا لنا الجزائر سوق العبيد. يعني في عهد التطور وعهد الذكاء وعهد منا وعهد الحرية تاع الانسان وعهد، هما بطريقة واحدة اخرى، بطريق على طريق الرياضة رجعوها لنا سوق العبيد. خاطر علاش الشعب دروك يشوف l'équipe nationale لعابه كاين راهم يجوا l'équipe nationale، دروك ما كاش les statuts قليله، les statuts قلالت، les statuts تاع اللعابه اي قليله، دروك راهم يبيعوا direct تجنيس. ايا ومن بعد يخرج يقول لك لا حرية اللعابه، ما كاش حرية اللعابه، ما كاش حرية اللعابه. هو على ما يروحش لتونس ويديروها ويجنسوا، على ما يروحش للمغرب ويديروها ويجنسوا، على ما يروحش يديروها. هو انتوما واحد كي يلعب مع فرنسا مشي تنوض لكم الفرفاره، وهذو منا راهم يدوهم يجنسوا فيهم. داو 3 لعابه منا وداو 2، واحد gardien تاع سانتيتيان اللي مسكين كان يظل رابط الاعلام تاع الجزائر 2020 2021، داوه وداو défenseur من سانتيتيان، داوهم هودوهم. وضروك يعني في نهاية ماي غادي تكون يعني قرابة 10 لاعبين، قرابة 10 لاعبين. راني مسؤول على كلامي واش راني نهدر، ماهيش سهلة، انا على بالي شتا. وقلت لكم ما قبل، قلت لكم راني نأس في واحد النقاط راهم شوف راهم وجدوا لهم وثائق تاعهم، وجدوا لهم منا راهم موجدينهم. لازم تدخل، لازم تدخل. راني نقول لكم حفيظ دراجي برك. انا من المغرب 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 راهم يخدموا في بلادهم. المغرب انت روحت لها وانت سكرتها، وشكرت الملك تاعهم وشكرت كلش. اليوم الهم عملنا هنا راه كاين الاعلام، فريد معطاوي، رفيق واحد، قناة الشو، قناه الهداف. راني نقول لكم كاين، روحوا ديروا la recherche تاعكم وتصيبوها صح، روحوا ديروا la recherche تاعكم وتصيبوها صح. راني نقول لكم، راني نقول لكم كاين واش مكاش. انت راك الجزائري، انت مناصر، انتوما اللي تبغوا l'équipe nationale. انت يا مؤمن هدر الحقيقه، مؤمن قول الحقيقه، ما تقوليش بلي انا خاطيني. صاحب المساحات الضيقه، روح تربح، روح. الجزائر قبل، الجزائر قبل. كي تخافوا على الجزائر وتقولوا كاين مؤامره، راهم يدوكم في ولادكم يبيعوا فيهم، راهم يدوا في ولادكم يبيعوا فيهم. اليوم داوهم يلعبوا البوله، غدوه يدوهم يخدموا في l'armée تاع في الخليج وفي اوروبا وكلش. عقلوا عليها مليح، راني نقولهم يخوفكم فيها. راني عارف واش روحي واش راني نهضر. يعني ما صابو كاع كيديروا لكم، ما صابو دخلوا الكيف، دخلوا الخاصيات، دخلوا، ما صابو كاع كيديروا لكم. غادي يولوا يدو direct. ايا وتولي حريه اللعاب، يقول لك حرية لا خليه يروح يلعب يخدم على لا لا. لي بريزيليا شحال فيها من لعاب. خاطر هذاك ديغو كوستا بغا راح لفرنسا، راح لاسبانيا، صرا ال guerre صرات عليه، تحسب باللي ما عندهمش كاع لعابه وداو لهم لعاب، صرات عليه ال guerre. كيف اليوم انت ما عندكش championnat فقيرة ويدوا لك في القلب الحبه، يختاروا لك في القلب الحبة ويدوا لقطر. وانا عقلوا عليها مليح، ماشي غير قطر، حتى الخليج، في الخليج وراهم غادي يدوا اللعابه، وراهم في الخليج ويدوا في اللعابه. راني نقول لكم كاين واحد 3 لعابه ولا 4 يعني كانوا يلعبوا لهنا، جابوهم هنا فوتوهم وداروا لهم ما عرفتش داروا لهم، وداهم غادي تسيبوهم يلعبوا في موريتانيا وفي النيجر ويلعبوا. عقلوا عليها مليح، عقلوا عليها مليح، عقلوا عليها مليح. راني نقول لكم خاطر مخطط جهنمي خبيث، مخطط جهنمي خبيث. عقلوا مليح، راني نقول لكم هذه هي، عقلوا عليها مليح. حافظ دراجي برحمة الوالدين، برحمة الوالدين يا سي حافظ دراجي، انت عندك مساحة وعندك منها ومسموع، كلمتك مسموعة. انا مانيش نحقر في روحي، انا باين كلمتنا مسموعة، بصح انت افضل لو كانت تهدرها انت، يهدرها حسين جناد، يهدرها معطاوي، يهدرها رفيق وحيد، يهدرها رضا عباس، تهدرها قناة الهداف. راني نقول لكم ونعاودها لكم، راهم يخووا، راهم يخووا، راهم يخووا، راهم يخووا. انا نقول لكم، راني نقول لكم باللي في نهاية في ماي اقسم لكم بالله كاين 10 لعابه، قريب 10 لعابه، ما نقول لكم 10، ما نقول لكم 8 هكا ولا مداينهم direct. ويمكن والمعلومه اللي عندي يمكن من هذا المنتخب اللي راهم يلعبوا، وين راه جاي، وين راه مصطفى بالسكري باش يقلب السماء مع الارض كما قال لهم جاي بزاف، قلب السماء مع الارض. وين راه مصطفى بالسكري؟ هيا قلبوا السماء مع الارض، قلبوا. ولا كاع متآمرين نتوما على الجزائر، ولا كاع متآمرين كاع تاكلوا، كل واحد دا يفتاته، تما كل واحد دا يفتاته، كل واحد دا morceau ياكل منه. انا راني قلت لكم شحال رانا اليوم، deux، اليوم deux ولا trois يا مس premier، اليوم اليوم 2 mai. راني قلت لكم le 2 mai، عقلوا عليها مليح. راني نقول لكم نهاية الشهر هذا ولا الشهر القادم غادي تشوفوا، ويمكن يديروها لكم يعني في التربص تاع بيتي والزوارع، عط عوار راه جاي تزبد راح مليها، والناس تديكم عند عوار. عوار على بالنا من العام اللي فات عوار راه في الجزائر، ما انا كاع عوار يجي وتصرى هذه ننسى عوار ونهدر لكم على هذه، خاطر انا نعرفكم كيف راكم تخدموا، نعرفكم كيفاش راكم تخدموا يا الخباثه، يا الخباثه. خاطر علاه نتوما درتو جيش كامل يحارب في شوبير، جيش كامل يعاير في شوبير. اليوم شوبير كي نهدر انايا يا ودي انا نودرك، انا نودرك، خلي داك اللي يجي commenter ماشي عارف طايح على راسه، بصح انت اللي راك دير في هذه الامور انا نودرك، نخلط لك الحسابات. surtout ان شاء الله بربي يهدرها حافظ دراجي ويهدروها اعلاميين كبار هنا في الجزائر، باش يعني هذه نقطعوها لكم، نقطعوها لكم. وكاين 3 لعابه يعني ولا 4 من الخارج بيهودوهم، والله ما انا ساكتين. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos تاوعنا، وان شاء الله دائما معاكم بجديد. واللي مشي abonné، abonné معنا، وربي يحفظكم خاوتي، صحيتو.